بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم على قناة صحبة الكروشيه. معاكم سلوى الفحام. بيسعدني وبيشرفني دايما متابعة كل على القناة، وبتمنى من ربنا التوفيق في كل شيء بقدمه لكم بإذن الله. النهارده إن شاء الله هنشتغل مع بعض مقلمة بسيطة وسهلة جدا زي ما احنا شايفين كده. الحقيقة الواحدة دي احنا اشتغلناها قبل كده واشتغلنا من خلالها شنطة جميلة الفيديو اللي فات. هنزل لك رابط الفيديو إن شاء الله في الديسكريبشن بوكس لو حابة إن أنت تشوفي الشنطة الجميلة اللي احنا اشتغلناها سوا. ونفس الوحدة دي هنشتغل من خلالها إن شاء الله النهارده مقلمة، أتمنى إن شاء الله إنها تعجبكم. طيب تعالوا كده نبدأ ونشوف هنشتغل المقلمة ازاي، وأتمنى من ربنا إن شاء الله الفيديو يفيدكم ويعجبكم. بسم الله. هبدأ في الأول وأعمل دايرة سحرية، وهرتفع 3 سلاسل. 1 2 3. 3 سلاسل هعتبرها أول عمود، وداخل الدايرة هشتغل 11 عمود عشان يكون الإجمالي عندي 12 عمود. ال3 سلاسل دول بعتبرها أول عمود كده. 1 2. بلف الخيط على الإبرة داخل الدايرة، أسحب الخيط، هلاقي 3 لفات على الإبرة، بلف الخيط وأطلعه من لفتين، ألف الخيط وأطلعه من لفتين. كده العمود رقم 3 4 5، وهكملهم 12 عمود. هشد الطرف الصغير من الخيط وهنقفل السطر الأول بغرزة منزلقة في السلسلة رقم 3 من أول 3 سلاسل أنا بعتبرها عمود. بس أنا هنا عايزة أغير اللون، فهنشوف السلسلة رقم 3 1 2 هنا السلسلة رقم 3. هاجي هنا كده، بس مش هسحب اللون ده، هخليه عشان أنا هرجع له تاني، وهسحب اللون اللي أنا عايزة إيه أشتغل بيه، اللون الجديد بالشكل ده. هنا من خلف الشغل ابتدي اربط اللون الجديد، بداية اللون الجديد مع اللون الاول اللي انا كنت شغالة بيه بالشكل ده. كده انا معايا اللون الاول، هخليه عشان هنرجع نشتغل بيه تاني، وده اللون التاني اللي انا هشتغل بيه. هنا عندي بداية اللون التاني، هاخده معايا كده تحت الشغل عشان اثبته، وكمان اللفة الاولى ديت عشان نثبتهم واحنا شغالين بالشكل ده. فوق كل عمود انا عايزة اشتغل فشارة ب4 عمود بلفتين. اول فشارة هشتغلها ازاي؟ هرتفع 4 سلاسل واعتبرها اول عمود بلفتين. 1 2 3 4. في نفس المكان هشتغل 3 عمود بلفتين. بلف الخيط على الابره مرتين في نفس المكان هنا، واخده الخيط ده معايا تحت الشغل اهو. هشتغل العمود رقم 1، الف الخيط على الابره مرتين وفي نفس المكان، اسحب الخيط، هلاقي عندي 4 لفات على الابره، الف الخيط واطلعه من لفتين، الف الخيط واطلعه من لفتين، الف الخيط واطلعه من لفتين. ده كده العمود رقم 2. وفي نفس المكان كمان العمود رقم 3. يبقى انا كده اصبح عندي 4 اعمده، ال4 سلاسل الاولى و3 اعمده جنب بعض. هاجي هنا عند السلسله رقم 4 1 2 3 4 واسحب اللفه دي كده عشان تتكون معايا الفشاره الاولى. شايفه ازاي؟ فوق العمود الثاني هشتغل فشاره ب4 عمود. الاول هعمل 3 سلسله، 1 2 3. الف الخيط على الابره مرتين فوق العمود رقم 2، هشتغل عمود بلفتين في نفس المكان، العمود رقم 2 في نفس المكان، العمود رقم 3 في نفس المكان، العمود رقم 4.
وبعدين هنا العمود الاول اهو اسحب اللفه دي كده عشان اكون الفشاره رقم 2. 3 سلسله، 1 2 3. واكرر تاني فوق كل عمود هشتغل فشاره ب4 عمود بلفتين، واخده معايا الخيوط دي كده تحت الشغل عشان اثبتها، ونرجع نكمل. بعد اخر فشاره اشتغلنا 3 سلسله، وهنقفل السطر التاني بغرزه منزلقه فوق اول فشاره اشتغلناها. اسحب الخيط كده من هنا وكمان من اللفه اللي على الابره كده، وبعدين هعمل سلسله وهسيب مسافه صغيره في الخيط واقص الخيط واسحبه لفوق كده، ويبقى كده خلص معايا السطر رقم 2. السطر رقم 3 انا كده خيوطي متظبطه من الخلف اهي. انا كنت سايبه اللون الاول ما قطعتوش الخيط، هرجع تاني للون الاول وهاخد الخيط ده معايا تحت الشغل عشان اثبته كده. هاجي هنا واسحب اللون دوت وابتدي اشتغل 4 سلاسل، 1 2 3 4. هعتبرها اول عمود بلفتين. في نفس الفراغ هشتغل 2 عمود بلفتين. بلف الخيط على الابره مرتين، اسحب الخيط، الف الخيط واطلعه من لفتين، الف الخيط واطلعه من لفتين، الف الخيط واطلعه من لفتين. ده كده العمود رقم 2. كمان العمود رقم 3. وبعدين اشتغل 3 سلاسل، 1 2 3. في نفس المكان هشتغل 3 عمود بلفتين، 1 2 3. في الفراغ التاني هشتغل 3 أعمدة، 1 2 3. الفراغ اللي بعديه بشتغل 3 عمود، 1 2 3. الفراغ اللي بعد كده هنشتغل الزاوية رقم 2. دي كده الزاوية الأولى، هنشتغل هنا الزاوية التانية 3 عمود بلفتين، 3 سلسلة، 3 عمود بلفتين بالشكل ده كده. وبعدين الفراغ اللي جاي على طول هنا هشتغل 3 عمود، الفراغ اللي بعديه 3 عمود. هنا الزاوية رقم 3، 3 عمود بلفتين، 3 سلسلة، 3 عمود بلفتين. وأكرر تاني بقى هنا 3 عمود، 3 عمود. الزاوية رقم 4، 3 عمود بلفتين، 3 سلسلة، 3 عمود بلفتين. هنا 3 عمود، 3 عمود. ونرجع مع بعض نقفل السطر رقم 3. هنا بعد آخر عمود اشتغلناه هقص الخيط وأسحبه لفوق كده، هلضمه بقى في إبرة. هنا عندي ال3 سلاسل الأولى اللي بعتبرها عمود. هاجي هنا عند العمود رقم 2 تحت اللفتين، أدخل الإبرة كده وأسحب الخيط، وأرجع تاني للعمود الأخير اللي أنا اشتغلته وأرجع الخيط للخلف كده بالشكل ده. الخيط ده بقى من خلف الشغل كده هحاول أدخله بين الغرز عشان إيه أثبته كويس وأخفيه كمان. هنبدأ هنا نشبك الوحدة الأولى والوحدة التانية. أنا اشتغلت وحدة تانية بنفس الطريقة. هنيجي هنا، خلي بالك معايا، الأول هثبت جزء من الخيط كده من خلف الشغل بالشكل ده. هنا أنا عندي 3 سلسلة، فهوصل للسلسلة رقم 2 اللي هي في المنتصف.
هنا السلسلة رقم 2 اهي. هبتدي اشبكها في الوحدة التانية برضو السلسلة رقم 2 هنا بالشكل ده. كده شبكنا السلسلة اللي في المنتصف والسلسلة الأولى. هنا بقى عندي الأعمدة، هشبك كل عمود كل غرزة بالغرزة المقابلة ليها. خلي بالك معايا، هنا الغرزة بيبقى فيه لفة قدامي ولفة كده داخل الشغل، أنا هثبت من خلال اللفة اللي قدامي دي هنا، واللفة برضو المقابلة ليها في الوحدة التانية بالشكل ده. وبعدين هنا عندي 3 سلاسل و3 سلاسل، هشبك السلسلة الأولى هنا والسلسلة المقابلة ليها في الوحدة التانية، والسلسلة اللي في المنتصف والسلسلة هنا اللي في المنتصف. كده شبكنا الوحدتين ببعض، وده شكل التشبيك بالشكل ده. وبرضو الخيط دوت بحاول اثبته كده بين الغرز. هبدأ هنا في اي زاوية، ابدأ من اي زاوية، الزاوية دي مثلا، واسحب الخيط وارتفع 3 سلاسل، 1 2 3 هعتبرها اول عمود. في نفس المكان هشتغل كمان 2 عمود، 1 2. يبقى انا كده كأن عندي 3 أعمدة، 3 سلاسل الأولى و2 عمود جنبهم. وبعدين هعمل 2 سلسلة، 1 2، في نفس المكان هشتغل 3 عمود، 1 2 3. هنا هيقابلني كام عمود؟ خلي بالك معايا، عندي هنا 12 عمود، هشتغل فوق كل عمود عمود. هنا هشتغل 3 عمود، 1 2 3. هنتقل هنا للوحدة التانية وهشتغل في الفراغ ده كمان 3 عمود، 1 2 3. وبعدين هيقابلني هنا 12 عمود، هشتغل فوق كل عمود عمود من ال 12. الزاوية ديت هنشتغل 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود. هنا في الجانب ده برضو نفس الحكاية، 12 عمود، فوق كل عمود هشتغل عمود، وهكذا هشتغل الجزء ده كله بالشكل ده. كل زاوية هنا هشتغل 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود، فوق كل عمود في الجوانب عمود. هاجي في الفراغ ده اشتغل 3 عمود، الفراغ الجديد في الوحدة الجديدة 3 عمود، وهكذا، ونرجع ايه نقفل السطر ده بالشكل ده كده. هنا بقى اخر عمود اشتغلناه، بعديه بقص الخيط واسحبه لفوق كده وهلضمه في ابره. هنا 3 سلاسل عندنا الاولى، اجي عند العمود رقم 2 تحت اللفتين كده وادخل الخيط وارجع لاخر عمود اشتغلناه وارجع الخيط للايه للخلف كده في المنتصف بالشكل ده كده. والخيط ده طبعا من خلف الشغل كده احاول ادخله بين الغرز عشان اثبته واخفيه. هنشتغل وحدتين بنفس الطريقه وهنشبكهم ببعض برضو
وكمان هنشتغل السطر الاخير دوت بنفس الطريقه اللي اشتغلنا بيها الجزء الاول. كده عندنا جزئين شبه بعض بالظبط، وكمان عدد الغرز هو نفس عدد الغرز. هنبتدي بقى نشبكهم ببعض عشان نكون المقلمه. هنخلي الوجه مقابل للوجه كده، خلي بالك معايا. هنا عندي 2 سلسله، والجزء التاني برضو 2 سلسله في الزاويه. هاجي عند السلسله رقم 2 هنا، وهنا كمان السلسله رقم 2، وابتدي اسحب الخيط. هرتفع سلسله وهشبك من خلال غرز نص عمود، يعني هلف الخيط على الابره وارجع تاني لنفس ال2 سلسله، اسحب الخيط كده، هيبقى عندي 3 لفات، الف الخيط واطلعه من ال3 لفات، وهاخد خيط البدايه معايا تحت الشغل كده عشان ايه اثبته. تمام. طيب بعد كده هيقابلني هنا العواميد، هلف الخيط على الابره واجي هنا العمود الاول والعمود اللي يقابله الجهه الثانيه، هسحب الخيط واشتغل غرزه نص عمود. لف الخيط على الابره، العمود رقم 2 هنا والعمود رقم 2 في الجهه الثانيه، الف الخيط، اسحب الخيط، هيبقى عندي 3 لفات، الف الخيط واطلعه من ال3 لفات، وهكذا. هثبت من خلال غرز نص عمود. لف الخيط على الابره، بالشكل ده كده. اكمل، ده هيكون شكل التشبيك من الامام، وهكمل بنفس الطريقه. هنا في نهايه اخر غرزه شبكناها هشتغل سلسله واقص الخيط، اسيب مسافه صغيره واقص الخيط، بعدين اسحبه لفوق كده وهلضمه برضه في ابره، ومن خلف الشغل كده بين الغرز هثبته كويس جدا. وده شكل المقلمه بعد ما شبكناها. شايفين شكلها قد ايه جميل؟ تعتبر كبيره برضه من الداخل زي ما احنا شايفين كده. فاضل بس الجزء الاخير، ان انا هركب هنا سوسته بكل سهوله. انا هنا هستخدم خيط بلاستيك شفاف. طيب تعالوا بقى نشوف هنثبت السوسته ازاي. هنا بالشكل ده كده. تمام كده. وده شكل المقلمه بعد ما ركبنا السوسته. اتمنى ان شاء الله يكون شكلها عجبكم. شكرا، ونتقابل باذن الله على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.